السلام عليكم يا أحلى متابعين، وكل عام وحضراتكم طيبين. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب العالمين. الخبيزة لحد وقتنا هذا ناس كتير ما تعرفهاش أو بتعرف تعملها، وأنا لقيت الكلام ده في الكومنتات في الفيديو اللي كنت عامله تقريبا من 5 6 شهور. فوجئت ناس كتير ما تعرفش الخبيزة. بص وراها عامل ازاي يا جماعة. وانا بضيف عليها كزبره خضراء، في ناس بتحط عليها شبت حسب ما كل واحد بيحب ياكلها او متعود عليها. ومش بضربها في الكبه، انا بعملها بالمخرطه زي الملوخيه بالظبط، وبحط كزبره خضراء ما بحطش شبت. وهي اكله شتويه جميله ما بتقلش قيمه غذائيه عن السبانخ او الملوخيه. طيب انا هفرمها، وبعدين بقى بعملها ازاي؟ بعملها على شوربه وبحط كبشه كده من الرز. طيب في ناس بتحط فريك، يعني هي شغاله معاكي فريك وشغاله معاكي رز، بس انا الاولاد عندي بيحبوها بالفريك. والشوربه كل ما تكون غنيه او دسمه كل ما يبقى طعمها حلو، زي ما بتعمل الملوخيه بالظبط. كل ما تبقى الملوخيه دسمه و... والمرقه تقيله كده بتدي طعم جميل قوي للاكل. الرز هنا او الفريك هنا حسب ما تحطي لازم يستوي سوا كامل. ليه؟ لان الخبيزه ما بتاخدش سوا، فبالتالي الرز لازم يستوي تماما، او لو هتحط فريك يستوي تماما. بعد ما اتاكد ان هو استوى انا خرطتها بالمخرطه زي ما انتم شايفين بالمنظر ده كده اهو. تمام. يبقى شوربه دسمه، نحط عليها الرز او الفريك وننزل بالخبيزه بعد ما فرمناها بالمخرطه. عايز تعمليها في الكبه براحتك، بس دي الطريقه اللي انا بفضلها. وانا لما نزلت كده بالخبيزه لقيت ان هي تقيله متماسكه، حلتها شويه او خففتها بشويه شوربه كمان. وده المنسوب انا شايفه مناسب جدا لينا، او احنا بنفضلها كده. وبعدين بقى هسيبها تاخد تدي مع نفسها لمده 5 6 دقايق عقبال ما اعمل الطشه. طشه ملوخيه بالظبط، توم وكزبره ناشفه. بحمرها. وخلي بالك من التركه اللي قلتها قبل كده في الملوخيه او هنا برضو في السبانخ، في الخبيزه. اوعي تغمقي التومه، لو غمقت منك هتدي مراره، فيبقى اللون البامبي الجميل ده. وارجع اطشها. طب هي قعدت قد ايه على النار يا شيف؟ ما كملتش كده يعني، مع عملت التومه وهي خدت لها غلوه او التانيه 10 دقائق بالظبط يا جماعه. وتبقى شكرا. طبعا احنا حاطينها والرز مستوي او الفريك مستوي، فبالظبط كده بعد ما بطش التومه بدوقها كده وخلاص. ما فيش 10 دقايق وبتستوي. اكل غنيه جدا ومغذيه جدا، شتويه مش موجوده في الصيف، فاحنا عايزين نلحق بقى قبل ما تخلص. طعمها جميل. لو عملتوها ان شاء الله كده في رمضان ان شاء الله، اول يوم رمضان يوم الاثنين، هتبقى حاجه يعني حلوه ومن الحاجات الخضراء المغذيه قوي. ده شكلها. تاكلها بقى بعيش، تاكليها بالرز، هي كده كده فيها رز، فهي اكله مشبعه هي لوحدها. اكله مشبعه لان فيها رز ومغذيه جدا. جربوا الخبزه بطريقتي وقولوا لي ايه، يعني ايه رايكم في الكومنتات. واللي جربها بالفريك برضو قولوا لي رايكم في الكومنتات. ويقولوا لي برضو ايه هي الجديد فيها، يعني في حد جربها بطريقه تانية مختلفه غير الطريقه اللي انا بعملها دي يقول لي. وكل سنه وحضراتكم طيبين مره تانية، والسلام عليكم ورحمه الله.